السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على واحد من اصدقاء عمكم العريضة، كيفاش كانوا يتكلموا بيناتهم. تسريب جديد، هذا تسريب جديد. ايه الهاشمي رحم على الحبيب، غادي ندير لك حبه صغيرة وندير لك كيفاش قلت لك باللي تسب في ذاك الرخيص نتاع رخيص وكاع رخاص. نتوما تسب في ذاك عبد الله، تضحك على عبد الله صاحبك، عبد الله صاحبك تاع 2018 2019 حبيبك. ياه غادي ندير لك حبه صغيرة، زوج حبات صغار، خاطش علاه كيفاش تتكلم مع ذاك العريضة تشيت له ولا ما عرفت كيفاه، وحتى انا تهضر فيا. كنت ناسيك، على بالك بلي كنت ناسيك، طحت عندي تهدر وانت اللي جابك. انا نعرف شكون اللي جابك، دخلك معاهم وكلش، نعرف كلش، وطايح لهم تعرف قوانين وتاع فيفا وقوانين، وكنت تربي لهم بالكذب. راه ما عندي كاع لهنا. حتى ملي كنت تهدر معاهم كنت تهدر مع ذاك بوكلبه وتقول له راني نقصر عليهم، ضاروك عندي فين تاع نقصر عليهم، راهي عندي هنا فانيك، ضاروك ندير فانيك، ضاروك تضحك عليهم وتقول لهم، تقول ذاك بوكلبه، تقول له راني مخلوع كيفاش هادو الناس راهم يتبعوا فيهم. يهضروا صايك قوانين، يهضروا القوانين. كيما واحد قال لي على بالك بلي هذاك العريضة غير يتبعوا غير ناس مثقفين، على بالنا الماتش تعاود، الماتش تعاود. سمعوا اي هاشمي، سمع صاحب وين راه ذاك الرخيص، ذاك الرخيص تاع بوكلبه، الرخيص تاع بوكلبه. سمعت شو الهاشمي صاحبك، اسمع انت فانيك راك عندي، راك عندي غير ملي كاين ال Coupe d'Afrique ومنا وكل. اسمع انت يا ذاك شعب اللي شاهدنا في التلفزيون في رمضان، تصلنا في اليوتيوب، شعب اللي هذاك سمعت شو اسمع يا درا يزيدوا له في الدم، بالك هذا الخطرة الدم تاع حلوفه وغادي يزيدوه له. عبد الله دار تصويره تاع العيدوني سينيا في ام صلال وقال لهم فيكتور لكحل، ما يعرفش حتى فيكتور لكحل. استغل شي كتبت له، استغل. سمعت ولا ما سمعتش هاشمي؟ وين هذاك الرخيص تاع عبد الله؟ سمعت ولا ما سمعت؟ سمعت شو اسمه؟ عبد الله دار تصويره تاع العيدوني سينيا في ام صلال وقال لهم فيكتور لكحل، ما يعرفش حتى فيكتور لكحل. استغل شي كتبت له، استغل. والله ما يعرف شو هذه الصح، هذه هو هدرها. هذوك كي يهضروا هدف والله العظيم ما يعرفوا اللعابه. هذاك بوكلبه فانيك يا الله الدمير برك، والله ما يعرف، والله ما يتفرج، والله ما يدير analyse تاع partie، ما يعرفوش. نتحداهم، انا نتحداهم، هذو يديروا بيناتهم، يديروا هما بيناتهم partie تلعب، يقعدوا يهضروا على ال tactique de jeu. علاه طايحين على ريسانهم، طايحين الناس على ريسانهم، ما يعرفوش analyse تاع partie، والله ما يعرفوها. بعد يجي يقول لك فلان لعب هاك فلان صح. هذا الهاشمي يعرف هاكا les paris على ال joueurs، بصح هذاك العريضة وهذاك الشينويه، وهذاك الشينويه بروحو صاحبو كيسموه هذاك العريضة، هذاك الحلوف. هاي ما تبغيش كلمة الحلوف يا واحد الحلوف، انت زوجة الحلوف، انت حلوفي، حلينك في حلوف. انا نقولها لك هذه هي. انت يا ذاك شعب اللي والله ما تعرفو. اسمع شو اسمع اي هاشمي، هذه غير حبه صغيرة برك، هذه حبه صغيرة، مش باغي نطلق لك تعاير في الدين وتعاير في الكعبة، مانيش باغي نطلق لك تعاير في الدين وتعاير في الكعبة. سمعت هذه تقدر تسجلها. شو اسمع، اسمع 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 تورك، اسمع. هذه كان يخدم في التلفزيون، كان يخدم، كان conseiller cousin تاعي هذاك اللي كان يخدم في التلفزيون، كان يخدم، كان conseiller تاع ministre تاع في وقت قاع يطولوا بقدور. قال لي هضرنا بيها، قال لي برناوي il a un bon fond، قال لي il est jeune et tout، il a un bon fond. هضرنا على الصوالح. قال راني نقول لك حاجة، قال لي نهار اللي كان عندها زوخ. قال لك رد الصابلات mais il avait كان باغي يدير des salles de sport وكاع. قال لك واحد 40 مليار تاع matériel وكاع، كان موجود كلشي، parce que كان باغي يدير la chichi، salle تاع les chichis، les trucs et tout. رد الصابلات، بصح كانت عنده امر تاع ال saisie تاع ال matériel، parce que دا ديك الارض بال trafic، عطاوها له، راك تعرف العصابه، خلاوه sans سمير cousin تاع. هذه يهدر على برناوي. اسمع اسمع اسمع، شو اسمع اسمع اسمع. هذاك اللي كان يخدم في التلفزيون، كان يخدم cousin تاعي، هذاك اللي كان يخدم في التلفزيون، كان يخدم، كان conseiller تاع ministre في وقت قاعد له بقدور. قال لي هضرنا بها، قال لي برناوي il a un bon fond، قال لي il est jeune et tout، il a un bon fond. هضرنا على الصوالح. قال راني نقول لك حاجه، قال لي نهار اللي كان عدا زوخ، قال لك رد الصابلات، mais il avait كان باغي يدير des salles de sport وكاع. قال لك واحد 40 مليار تاع matériel وكاع، كان موجود كلشي، parce que كان باغي يدير la chichi، salle تاع les chichis، les trucs et tout. رد la صابلات، بصح كانت عنده امر تاع ال saisie تاع ال matériel، parce que دا ديك الارض بال trafic، عطاوها له، راك تعرف العصابه، خلاوه sans سمير يبيع كاع ال matériel. Donc finalement Madjer il a récupéré tout son argent. هيا دي حبة سمعتوها ولا ما سمعتوهاش؟ سمعتوها ولا ما سمعتوش؟ ومن بعد يزيد له يجي هذاك بولحية، هذاك العريضة، هذاك تاع الحلوف، هذاك يقول براوي يكشف كل شيء. يا ودي العشيط هذا، نتوما تدافعوا الا على اللي كيما نتوما برك. راك تشوف هذا صاحبكم هدرها، يهدر لك، يرسل لك حتى ال message، رسله للعريضه، رسله للعريضه هذاك الحلوف هذاك. راك تشوف جديد وتضحك على عبد الله ذاك الرخيص بورخسون، هذاك عبد الله ذاك الرخيص، هذاك رخيص يا هذاك، ما شاء الله تقرب يدور normal. ولا ما تروحوش اليوم، كنت درتو وقفه مع بقرة الحلوب، كنت درتو وقفه، يعني وقت تاع ال buzz هذيك تاع ال buzz هذيك. صابت مول المازدا، الناس تبع فيه، الله اكبر، المازدا مجاهد، راحت ولات معاه. صابت ذاك العربي ستيستي، صابت راحت معاه، صابت يعني buzz برك، هذا ما كان اللي غلطوكم. صابت مشاكره داير ال buzz، انقلبت مع مشاكره فانيك، عادي normal. ناس والله العظيم ما على بالهم كاع. اليوم بعد ندير لكم تاع عمكم العريضه، كيفاش مد لها الدراهم، كيفاش قرباتو، دارت له شويه تهديد. اليوم بعد خرج دار لهم كيما هكا: لا انا اختي، قال لهم انا نحترمها. قالت له نجي نقلع لك السروال الغدوه، قال لهم اختي. هذاك الرخيص هذاك، هو رخيص كاع كيما هاك، normal عادي. شوبير على ما تهدرش على عطال، وهدرت عليه، بقى نهدر عليه انا ولا وهدرت معاه، هدرت عليه وصايب. دايركم هذاك بو بغلة، هذاك كيسموه، هذاك الحلوف هذاك في العريضة، هذاك دايركم ها دايركم الكذب. بعد نزيدكم حبات بعد هاك، وخاطر عندكم هكا خاطر تسمعوا حاجة جديدة. هادو الخاص لازم بشوية تقطر لهم. ايا وراخر الله يجيب له الشفاء، غادي يديروا له الدم تاع هودي ولا تاع يديروا له هذاك اللي يزيدوا له الدم اللي فيه فقر الدم، بالك غادي يديروا له، بالك يديروا له دم تاع كلب ولا دم، المهم دم، المهم هكا يخرج يذبح. اه تخرج تصبح. Pourquoi نتوما رخاص؟ ما شو ربي كيطيحكم، شو ربي كيطيحكم خاص على رخاص، يعني رخاص بالكواعط. هذه هي. محرمة. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، وان شاء الله ديما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو.